تاخو بريختا، سبيدا باش، صباح الخير والورد والياسمين من هاي الطبيعة الخلابة والجبال والجو المريح نفسيا. ما شاء الله. سؤال: امتى كانت آخر مرة بحياتك من وقفت في الطبيعة، ووقفت عقلك وروحك والمكان والزمان وسويت إيش؟ مرة واحدة أو 100 مرة؟ من الضروري أن لا ننسى نطلع بالطبيعة، نتنفس هذا الهواء النقي. هسه أني بطريقي لأنزل معمل راشي، تعالوا وأشوفكم. هاي المي اللي بيها تشتغل الأرحى، أرخى الطاخن، معمل راشي، أعتقد بالعربي يسموها أرحى. وهذا الأخ إنلال دا يفتح المي لتشتغل الطاحونة. افتح يا سمسم أبوابك، نحن الأطفال. استلم. ماندينا بن جماعات. خدري الشاي خدري يما المنا خدر. يلا. شاي بالفرن. لا شكل. خبز تنور شوية نحمية، لحظات خليه هنا. اسحبه. خبز اكو وشاي اكو، ايش ناقصنا هسه؟ جوز وعسل جبل، خبز وشاي. بس اني بالمعمل مال راشي، بالارحى، بالارخي، اريد راشي الا نجيبها بنفسي. تعالوا. افتح يا سمسم ابوابك. ما شاء الله. جمالها ومدابش. عسل راشي جوز وباقي. الشعور كأنك ميت ورايح للجنة. حبي لكم، او عايش ورايح بالجنة.